Hello, it's me, Lena Matter English teacher. الفيديو بتاعنا النهاردة هو تكملة للبليندنج فيديوز الخاصة بالفونكس الصوتيات. النهاردة هناخد إن شاء الله short vowel O. short vowel O هنبتدي ناخد فيه two family words اللي هي زي الطريقة الاستراتيجي التانية اللي احنا بنشتغل بيها بقالنا فترة. op and ot اللي هي الكلمات اللي هي بادية بكونسونانت وفيها مقطع op and ot. هنبتدي أول حاجة نحط consonant M وبعدين هنحط op مقطع op هتبقى mob اللي هي صورتها احنا شايفينها دي. اوكي. the second word هنبتدي نحط consonant P وبعدين the same المقطع نفسه op هتبقى pop يعني حد يفرقع حاجة كده pop. اوكي. the next one هنبتدي نحط الكونسونانت بتاعنا اللي هو ه اللي هو letter H and المقطع اللي معانا اللي هو op هتبقى hop to jump on one leg ان احنا نعمل jumping on one leg. اوكي. the second one هتبقى الكونسونانت t plus op المقطع اللي معانا هيبقى top. اوكي. المقطع التاني اللي معانا اللي هو ot هنحط consonant وبعدين مقطع ot like p اللي هو الكونسونانت و ot هتبقى pot. اوكي. after that عندنا د الكونسونانت بتاعنا هنا د and ot هتبقى dot بمعنى نقطة. اوكي. dot. the next one ه اللي هو letter H اللي هو الكونسونانت اللي معايا في الورد دي and مقطع ot هتبقى hot. اوكي. بعد ما ابتدي اكرر دول واخلي الولاد تكررهم بشكل مستمر علشان اتاكد ان هم عرفوا كويس يقروهم وينطقوهم، هبتدي اجيب زي ما بنقول على طول الورك شيتس دي، ودي بتبقى ناقصه الفيرست كونسونانت الاولاني وموجود منها المقطع التاني على طول. هبتدي اخليهم يركبوا الكونسونانت حسب الورد اللي قدامهم على المقطع سواء op or ot، ودي مهمه جدا في البراكتسنج على الفونكس ولازم نعملها مع الولاد باستمرار في الفونكس بالذات. Please subscribe to the channel Lena Academy and thanks for watching.